مرحبا، مساء الخير يا حلوين. شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. منورين قناتي ورجعت لكم فيديو جديد. اعرف حالي متاخره كثير وغايبه لي الزمان، بس الله يسعدكم حبايب قلبي. حبيت اشارك معاكم هذا الفيديو تنويع رجع للقناه، وبنفس الوقت لحتى متابعيني يلي ما عاد تصلوا مشعرات للفيديوهات يرجعون يشوفونا مره ثانيه. طبعا اليوم حابه اشارك معاكم روتين مسائي، وبنفس الوقت بحدا جايني على البيت قلت لحالي يلا نرتب ونجهز، وبنفس الوقت هو روتين بسيط يعتبر. الله يسعدكم. شوفوا مشكل ناية، ما شاء الله ما شاء الله بنات. شعر ثريا كان مثل شعر ناية وهي صغيرة، النسخة طبق الأصل. عندي صور والله، يلا شي مرة ظل احط لكم صور على المنتدى، نفس نوعية الشعر، تحس انه كيرلي تقولين هاي بس تكبر يعني شعرها راح يعقدها. الحمد لله رب العالمين لما كبرت ثريا طلع يعني نوعية الشعر ممتازة جدا. شعرها له الناعم زيادة وله هلا. خلينا نشوف إن شعر ثريا شلون. شعر ناية هاي ثريا وهي صغيرة، حتى بالشكل على فكرة أغلب الناس يقولوا لي كأنها ثريا. لو إني كان أنزل بهذا العمر لا تقولون يعني هذه هي نفسها بس كانت صغيرة. دا أقولها خذيها كبيها ما عاد أريدها ثريا كيفت، قالت إيه يلا امشي. ياي شكل ناية ما عاد صرت أخربط بين ناية وثريا، والله العظيم لساني ما عاد. حتى بالبيت بطبيعة الحال أحيانا أقول لناية ثريا، فعمر يقول لي مين ثريا، أقول له ها آسفة ناية. ايه بنات شلونكم؟ ما اشتقت لروتينات البيت؟ والله صراحة أنا اشتقت للأمانة يعني، بس شغلي بفارمسي ضاغطني ضغط داعي يخليني ما أقدر أتنفس، لدرجة إنه ما داعي ألحق أصور فيديوهات. فمشانيش حطوا لايك لهذا الفيديو واشتركوا بالقناة إذا مو مشتركين حبايب قلب. الله يسعدكم يا عمري. شوفوا مرة واصيل. على فكرة هاي لو شعرها بس تكبر يظل هيك عن جد يعني راح اتعذب عذاب الكفار. كنت تعبانة شوي قلت على اساس انه راح حممها، لما حسيت حالي ما بيها حيل اوقف للامانة يعني قلت لحالي خلص راح، وهي كنا نارين 3 دع نحممها. قلت لحالي خلاص راح نمسحها تمسيحة شلون ما كانوا باكر بالنهار راح حممها. على فكرة ما طلع وسخاء، بس هيش عفش على حالها. ياي بنات والله العظيم مجننتني خصوصا الحمل الجديد صايرة تزحف كل شوية الاقيها بمكان. شوفنا الثريا دا تحاول تبخ بس ما داعي نبخ معاها. هذا السبريل تسبيل الشعر قبل ما كنت استخدمه اني ونايا كنا الحارة تسمع صوتنا. الحزة بخلها شوية على شعرها. لما مشطلها الشعر المشط ينزل لحاله. اللهم صل على النبي. والله كانت تعقد حياتي عن جد. شغل الفارمسي سهل كثير امور كانت متعقدة بحياتي مثل شعر ناية وشعر ثريا يعني. هو يستخدم لشعر ناية ولا شعر ثريا. على فكرة نزقة ثريا وهي صغيرة والله يعني ما اريد اقولكم مثل الملاك، لا لها صوت، ما اطعميها ما تبكي، كانت يعني شلون المخدة بالبيت وين ما تحطينها تنحط وساكتة. ثريا كانت نفس الشي. نايا العكس يعني ما شاء الله عليها حركة، ما يعجبها العجب، ما تترضب حدا. نزقة الحزقاني وما تتنازق مني لو منشيلة احيانا، هيش ما تحب. شوفوا مع الأصفر، الله على الأصفر بسنين الأصفر. شوفوا المزين هاي البيجة، ما هي مي تطبيق على فكرة بس أنا طبقتها يعني، هي مي طقم بس أنا طبقتها. بس حلوة جاب شكلها. هي من أولي منها صغيرة أنا عرفت إنه الفسفوري والأصفر والألوان الفاقعة هاي تلبق لها. من لما جبت لها الأفران أصفر تتذكر إنه وقت صورتها أول مرة. شوفن والله الشعر بس حطي له مع إنه مو مثل ما قلت لك النزقة، بس بخن بختين 3 على شعر البيبي او شعر ثريا يصير. والله انا احيانا استخدمه لشعر زاد لما يكون معقد شوي. والله غير شكل. اهم شي حاطله على لولو مشان تسكت. لو مو لولو ساتر علينا والله العظيم كانت الله يستر ايش راح يصير. الحمد لله متعودة على التلفزيون وعلى افلام كرتون. شايفات ما مي طايقة حالة، تحس انها متناسقة من الجميع. خصوصا يجينا ايام هيش يعني لا اراديا ضحك قرفانة من العيلة كلها. مركزة مع لولو حبيبي. طبعا بما انه يعني لما نغيرها ظافير البيبي دا يطول بسرعة قلت اقص لها ظافيرها مشان تبين حلوة ومرتبة يعني. عيب جايتنا ناس. هي سهرة عادية ما انه شي مثلا رسمي او شي، لا
صديقتي وجوزها وهيك سارة عادية. بس تعرفين عاد الولد لازم يظل مرتب يعني، لأنه أكيد بدها تظل تفعي بين الناس، تفعي يعني تتحرك تزحف بين الرجلين. أنا يقول لعمر هنا، عمر يحاكيها على فكرة مشان نلهيها، لأنه ما تخلي حدا يقص لها ظافيرها، والمشكلة كل أسبوع بدها نقص. ياي ما تركض، كل شوي طبة، كل شوي طخة، كل شوي تلاقين جرح بخدها، جرح بإيدها، جرح بإجرها. ما أعرف يعني، سبحان الله، عبثة يعني، ما شاء الله عليها كثير عبثة. على فكرة هذا مقياس الحرارة يستخدم كأول مرة، وين تستخدمينه يظل يستخدم نفس المكان. يعني بي ناس تستخدمه تحت الإبط، بي ناس بالإثم، يعني على حسب. فهو جديد يعني، أنا أحطه أحيانا بثم لحتى يبين، وما يعني أغلب الأحيان ما استخدمه أساسا، مجرد ما حطيت إيدي على جبينها والله يبين، بس هو جمع المجموعة يعني. يمكن هاي ثاني مرة استخدمه بنات. مشان الحلال والحرام يعني، مشان ما أكذب. ما لن داعي هي الشغلات، يكون له من البيبي أول حديث الولادة يعني، لو من يسخن هاي الشغلات تلزم. الحمد لله أنا ما لزمتني والله، ما سخنت كتير، مرة واحدة سخنت وحممتها الحمد لله ومش الحال. شوفن شعرات ثريا محلاهن. على فكرة ده عطر في الأيام كل فترة يعني، لو أترك الشعر وما قصه يطول ما شاء الله غير شكل. شعر ناية كان نفس هذا المنطق، وشوفن شعر ثريا يعني على طول مجدلته، مشان هيش صايرت له لوية من جوا، هيش مثل شلون تمويجة كأنه مسوينها بلا فير. جدلت لها يا جدولة بس مشان ما يشوبها، لأنه عندنا تقريبا تقدر تقول إنه الدنيا صيفت اليوم، الجو نار شوب مثل العادة اليوم والبارح. أنا مراقبة ناية ما تعرف شو تريد تسوي، تريد نتركها لحتى تبلش توسخ وتعبي الدنيا. ضليت رابطتها على الكنباية لبعد ما راح من الأشخاص اللي كانوا عندنا. الله شو من محلى الشعرات. تذكر أنا أول لما صبغت لي ثريا شعرها مدري شلون صار اللون، صار أصفر نحاسي، ما والله ما عاد أعرف شلون صار، بس حلو والله. الحز عاطيها موديل غير شكل. كل قال لي راح الشعر ومات الشعر وانحرق الشعر وبحياته ما يطول شعر بنت شو والله يعني. شلون دا قلتشن، على حسب. انا حاسه الصبغه شلون تساعد الشعر ما تأذيه، يعني انا مجربتها لي نفسي انه تساعد الشعر تقوي الشعر، بينما الميش صح، الميش يحرق الشعر يهلكه هلاك. الله ثري هنا عاد تقولي ماما اسوي لكم لفه، قلنا لها لفي ليش لفه طالع غير شكل. وهين قاعدين أنا والولاد نستنى، والله يسعدكم حبايب قلبي، قلنا نلعب شي لعبة لبين ما يجون ضيوفنا، وبنفس الوقت نسلي ناية لأنه من غير شي متنزقة ومي طايقة حالها. وهين لعبنا لعبة السطل. كل واحد يتمنى أمنية ويدخل الطابة بالسطل. لو دخلت يعني مثلا ثريا تقول لي ماما إذا دخلت بالسطل طلعينا بكرة مشوار، هيك شي يعني. فعلى حسب الاختيارات اللي اختاروها، بي شغلات منطقية، بي محمد بس يريد يزت والله ما اختار ولا تمنى ولا شي. ثريا تقول له لا تزت تستنى تمنى أمنية بعدين زت، محمد يزت من دون ما يتمنى. ثريا عاد كيف تغير شكل. خلصنا الفيديو عاد اقول لهم حاجة تعبت تاني، يقولون لا ماما خلينا نلعب لسه ما اجوا خلينا نلعب. والله قضينا هيش يعني قاعدة حلوة مع الولاد. بالعادة واحد يلتهي بالتليفون، واحد بيلتهي بالشغل، وانا زاد على طول ما اكون فاضية، ما نقعد كثير مع بعض والله للأمانة. بس انه يعني هيش قعدات هيش حلوة مع بعض لما يكون لحالنا او يكون معانا عمر، تغير من نفسية الولاد والله. فالله يسعدكم حبايب قلبي، اتمنى ما اكون طولت عليكم الفيديو، ما حبيت يعني يكون الفيديو طويل، لانه تعتبر لسه بناس كثيرة لحد الان ما رجعت عرفت انه انا دا انزل فيديوهات، فاتمنى تشوفون الفيديو كامل. يعني اذا شاهدتوا لي هين تعتبرون شاهدتوا كامل. الله يسعدكم حبايب قلبي، ان شاء الله ما كنت طولت عليكم الفيديو، هنا اقول لكم باي مع السلامة، اشوفكم على خير يا احلى عالم بالعالم، نحبكم والله.
الفيديوهات الجاية راح تكون أفضل إن شاء الله. محضرت لكم طلعة برا على الشارع، هيك يكون فلوق حلو مع طبخة أو شي أشلى بالشارع، فاستنوا.